السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. الناس اللي مازال ما داروش الاشتراك ديروا دابا، ضغطوا على الجرس باش توصلوا بنوتيفيكاسيون باللي حطيت اشعار باللي حطيت فيديو جديد على القناه ديالي. اي الناس اللي مازال ما تابوناوش على الكونت انستغرام دونك غنخلي لكم باش تمشيو ديروا ليا فولو، كنبارطاجي معكم شحال من حاجه. الوغ ان شاء الله في هذا الفيديو هذه شي حاجه عندي هنا ما عندكش هنا، نشوفوا شناهي. فوالا الزهره المكياج فرانشمون زوين. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم توتو كوافير. دونك هاد البشيطه هذه اللي سولتوني عليها بزاف ملي كنت درتها لكم في برودوي فيني اي ميم في انستغرام هكا كتقولي روحي كيفاش درتي ليها وهذا دونك صورتها لكم اون ديتاي. اي صورت لكم ميم لو ماكياج باسكو فرانشمون هاد لو ماكياج هذا كنت درتو نهار جا عندي خالي للدار وكنا كنصوروا هكا دي كابسول اي كنت درتو مع الوحده ونص ديال العشيه 12 الليل وصلات وباقي لو تان ديالي بارفي. الوغ كاع لي برودوي اللي غادي نستعمل غادي تلقاوهم في لا باغ دانفورماسيون اي ما نطولش عليكم اكثر من هكا. ليتس جو. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها سي لا ديكوفيرت ديال 2020 هو هاد لو فون دو تان هذا تاع انفايبل لوريال. لا ريفيرونس اللي كاين ديال هي 220 سابي سنت. كان يجي محطوط في التيغوار وما كنتش كنستعملو اي بورطون واعر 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 بزاف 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 بزاف. ان كود كار لهذا. لا كولور جاتني هي هذيك. اي دائما في لو فون دو تان كنختاروا اللون ديال الفون دو تان ديالنا زعما على حسب العنق ديالنا وماشي لو كونترير. اي من بعد غادي ناخذ هاد لونتي سيرن هذا ديال دارت. دونك ماشي اول مره غنبارطاجيه معكم. بالنسبه لا ريفيرونس لايت ميديوم. اي غادي نحل بيوتي بلندر ولا بيوتي بلندر هذه خديتها من عند اسماء اكسسوارز. دونك هذه احسن ايبونج عندي انايا في الدنيا هي هذه واعره. نفزقها شويه هي من الاحسن صراحه انكم تفزقوها كاريمون زعما باش باغ كتولي زوينه بزاف. مي انا غادي ندير هذا ديال ماركه الفيكساتور. بالنسبه للناس اللي تيسولوني تيقول لي راه واخا كنديروا اونتي سيرن كيبقى تحت من عينينا زرق كيبقى ما كيجيناش داكشي مزيان كيتبدل كيولي شويه غري شويه هذا ما لقاوناش داك لونتي سيرن تاع لا كوفرونس ديالو اللي غادي تعطينا داكشي اللي بغينا. نقول لكم بانه راه ديجا سبق ليا وصورت لكم حلقه من 0 على 10 في المكياج اللي كندوي فيها اون ديتاي على لونتي سيرن على لي سيرن كيفاش تخدموه من عندكم بلوتي كيف ما بغاو يكونوا عندكم. دونك غادي نخليها لكم هنايا في الاي تمشيو تفرجوا فيها. راها مهمه بزاف حتى في اختيار الفونديشن راني كنت درتها لكم. دونك سي لا باز ديال لا باز. شوفوا لو تان هو كلشي لو تان هو كلشي. الوغ انسويت بالنسبه لا بودغ عندي دو بودغ اللي تيعجبوني وكيبقاو واعرين وشحال من مره زعما كندوي لكم عليها ما مره ما جوج ما ثلاثه. سي هاد ميك اب فور ايفر الترا اتش دي اون بودغ كومباكت. دونك ديجا بالنسبه لكم فيها حفره. دونك كاينه هادي اي ثانيه لوغا ميرسي. سي فري كو هادو زعما دي برودوي غاليين مي ما نكذبش عليكم بانه ما كتلوحوش فلوسكم هكا في لابوبيل. يعني ديجا بعدا كيبقاو عندكم مده طويله اي فيس فيرسا. بالنسبه لابود غادي راه غير شويه منها كتستعملوها اي سي بون. دونك اليوم غادي نستعمل هادي وغادي ندير حتى الاخرى ما نوريكم شنو غادي ندير لها. الوغ غناخذ لابود غنقاد الحجبان ديالي وغادي نرجع لكم. دونك علاش ما غاديش نبينهم لكم لانه سبق لي صورت فيديو مفصله على كيفاش كنرسم الحجبان ديالي اللي غنخليها لكم حتى هي في الاي. دونك سي بون ونرجع لكم. دابا غادي ندوز البرونزر الهايلايت اكسترا. دونك كنستعمل هاد لاباليت ديال بينيفيت فيها انتوما ديجا الهايلايت بلوش البرونزر. دونك فيها كلشي. سي اون باليت لي فريمون زوينه با فورسيمون انكم زعما تستعملوا هادي نيت بعدا ريحتها ديجا غزاله. الوغ غادي ناخذ هذا سي اولا ديال بينيفيت نخلطو مع هذا ديال دالاس باش نغيشوفي لو تان ديالي. اي ما قلت لكمش بانه عرفتو خديت باد نيوز صراحه. كنت محتاجه انه نسافر ونيتي انفيتي لواحد ليفينمون اللي على برا. حميت انولات ما بقى والو بقات اون سيمين تقريبا وتانولات. ما بقيناش غاديين مالوغوزمون لانهم سدوا الحدود. صراحه بقى فيا الحال والله بقى فيا الحال. كنت محتاجه انه نبدل ساعه اخرى وشحال وانا اي حاجه كنقول نو صافي غادي تجي لقيتها غادي نسافر وكلشي مي ما تمشي غير فيما مشاك الله والخير فيما اختاره الله. ايه بقى فيا الحال لانه كنت محتاجاها مي بون خيرها في غيرها ان شاء الله. المهم نبرد على راسي
والحمد لله على كلشي. وغير هنا كا بانسو ديال الهايلايت هادي جبت تتوحشها الصراحه. دونك هادي ديال فانتي بيوتي هاد بانسو. ناخذ بانسو صغيره باش ندير هنايا في دمعه العين. بانسو وحده اخرى تكون هكا غليظه. غادي ناخذ هذا ونديرها هنايا. بانسو ضعيفه كلمه جداد دابا ندير تحت عينيا. نفس البانسو غندير هنا كونتور. نحاول نستومبي. دونك هاد المره هادي باش حيت كيعجبني هكا شويه نبين نيفي انهم محدد. ماشي كنديرش الصراحه ديما غير ملي كترشق ليا، مي بغيت نبارطاجيها معاكم. ناخذ اون بودر هادي ديال لوغا ميرسي. الوغ لا بودر غنديرها هنا وناخذها بحال هكا هاد ليبونج. بون كي قلت لكم بانه هذه الطريقه ماشي ديما كنديرها غير من كترشق ليا وصافي. دابا غادي ندوزو للماسكارا. غادي نستعمل هاد البرايمر هذا ديال لا مارك ميبلين اي سيفورا. دونك الاوفر سايز لاشز. هذه غزاله زوينه بزاف عجباتني. دونك ندير لاكوش باردون قبل نسيت الايلاينر. دونك هذا غادي ندير الايبيك لاينر ديال نيكس في لا كولور مارون. مي صراحه ما عجبنيش بزاف بارابور لو نوار ديالو. جو بريفير لو نوار بزاف. هذا ما عرفتش واش جاب فيا شي واحد محلول ولا ما كاينش دغيا ما كيبقاش مزيان. دونك غادي ندير لو تري ديال الايلاينر ديالي. شو كاين شي دغيا صافي. شتو نشف دابا مابقاش كيعطيني. مصممه انه ندير ايلاينر مارون. بون غنتعذب نصوب هاد العين ونرجع. ودابا عاد نقدر ندوز للشفراني. المهم لو برايمر كيجي هكا في البيض غنديرو هو الاول. من وراها هذا ديال سيفورا. من بعد غادي نحيد هاد ليكسي هاد ديال هنايا. حيدو بانسو ضروري خصها تكون نقيه. سي بون. الوغ اللي باقي دابا الغوج على ليفر اللي غادي ندير هنايا. غادي نستعمل هاد الكونتور كريون ديال لا مارك او ال اف. اي غادي نستعمل كوم غوج على ليفر هذا ديال لوريال. صراحه زوين لا كولور. سي ان نيود. راكم عارفين انا جادور النيود. حتى في لابليكاسيون ديالو صراحه ساهله. ريحتو غزاله. دونك بحال هكا غادي نكون ساليت فوالا ساليت الماكياج. جيسبر انه يعجبكم. غادي ندوزو دابا للشعر. كنتو بزاف اللي قلتوا لي وي فقررت انه نديرها من يكون شعري بحال هكا ما نقيش. لانه الاكثريه ما كيدير داك المشطه شعر الاكثريه ما كيكونش نقي. يعني هذا كيتسمى لو بلون بي. ملي كتكوني خارجه وما عندكش شنو غادي ديري كديري هذا المشطه. بس يمكن شي دو فوا انا شعري نقي. رجعت لكم هكا الكاميرا شويه اللور باش نبان لكم احسن. الوغ اللي غادي نحتاجو هي مشطه. هاد المشطه هاد النوع بالضبط ديال المشطه حيت هو اللي كيبرد القلب. مقيبطات بحال هكا. ما الصراحه اش كيسميوهم هادو اللي كيكونوا دايرين بحال هكا. وفي ليلات باتشا حيت هي الحياه. في ليلات باتشا بالنسبه للشعر القصير بحالي معاناه انه هنايا كيبقى هكا هابط. دونك كنحتاج هادو. بيان سور لاستيك غير هو انا ديجا دايره هنايا. ما بينش لكم. اوكي كيف شفتوا شعري انايا دو ناتور عندي شعر دهني. دونك خصني تقريبا اشاك 3 جوغ بحال هكاك كنغسلو ضروري. مي بعض الخطرات حيت سي ديكونسي انكم تغسلوا الشعر ديالكم بزاف. كنبغي نبدل كنبغي نقلب من ما نغسلو ما حتى شي حاجه. دونك كنلتجئ لهاد المشطه هذه اللي كتعجبني بزاف. الوغ اللي غندير هو ناخذ اون بارتي من هنا الشعر مثلا هكا. غنهز شعري كامل الفوق. حاول نهزو لو ماكسيموم. بحال هكا نجمعو لاستيك.
فوالا شفتوا. الوغ شدوا معايا مزيان. دابا غادي نستعمل ان جيل كوافون كيف ما بغا يكون. شوفوا نتوما اللي كتستعملوا كيرل بوس اللي كيصلح نورمالمون الناس باش يبوكلي شعرهم، مي انا كنستعمل هذاك لو جيل باش غير نفيكسي شويه الزغبه ديالي. ندير شويه هكا في يدي وغادي ندير في هاد لابارتي هكا، ندوز على شعري كامل هكا. مي هنا حيت شعري كيف قلت لكم قصير دونك عارفه بانه ما غيبقاش شاد ليا مزيان، فهاد الشيء علاش غادي نستعمل هاد فليلات باتشا ونديرهم اللور. الوغ هنا التكنيك غنحط واحد شويه ندير بحال هكا باش تبقى مقاده. المهم تقدروا ما تجيبوهاش من الدقه الاولى هي هذيك، مي مع الوقت تكونوا متاكدين انكم غادي تجيبوها. ومن بعد الخطرات ملي كتبغي تكوني واعره ما كتصدقش لك. فوالا نخليها هكا. المهم انا نقادها كيف ما سي بون. غناخد هادو فيات لي بحال هكا ونبدا نفيكسي. يمكن لكم انكم ديروها مخصره، با فورسيمون انها تكون بحال هكا كيف ما درت ليها انا. راه الخطوط كنديرها مشنتفه زعما ديكوافي، ما تتكونش هكا مقاده نيشان. ما هاد الفليلات هما اللي تيعاونو تيخليوها لك انك تقاديها صراحه، كتعاون بزاف. ماشي مشكل هادي تفكنا سي بون. في هاد لابارتي هادي حيت هادي اللي عليها كلشي. الوغ هنا غادي نفرق هادي في النص هكا. هادي هي اللي نحاول نرجعها بحال هكا، شفتوا؟ وانا مقطع القصه شويه تجيني صعيبه. فوالا. وهاد الشعيرات هادو جوج زغبات غير كندير لهم هكا، كنلاقيهم من اللور وكندير لهم هكا. وباش غادي نشدهم هاد المخبط شو كنخدم بواحد وحده بعيده عليا. هانتوما هذا فوالا هكا. شوفوا انا ماشي بروفيسيونيل ديال الشعر ولا كوافير وداكشي، يعني وحده بحالي بحالكم، غير عزيز عليا ندير هادشي وصافي. هذا ما كان دونك قبلوا لا بان لكم كاين شي ديفو ولا بانت لكم شي حاجه. هانتوما وصلنا للنهايه ديال الفيديو. جيسبر انه لو توتو ميك اب عجبكم وسي حتى لا كوافير تكون عجباتكم. سي جامي درتوها عندكم فنيزيتي با انكم طاقيونا توروني ابداعاتكم حتى نتوما كيفاش خدمتوا المشيطه، كيفاش صوتوا على كلشي. اي دونك نخليكم نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه. بيزوات.